مرحبا، معكم مقدم البرنامج عيسى الحواج. وفي هذه الحلقة سأراجع الشاب الذي عزف البوق لدورثي بيكر، أو كما أتى في الإصدار الأصلي باللغة الإنجليزية Young Man with a Horn. عصر الجاز كما أطلق الروائي إف سكوت فيتزجيرالد على الحقبة التي انتشرت فيها موسيقى الجاز في عشرينيات وثلاثينيات القرن الماضي. والفيلم The Great Gatsby اللي هو مبني على رواية إف سكوت فيتزجيرالد يصور هذه الحقبة بشكل رائع. New York, 1922. The tempo of the city had changed sharply. The buildings were higher. The parties were bigger. The morals were looser and the liquor was cheaper. The restlessness approached hysteria. Shall we? Who is this Gatsby? Do you know him? War hero. Mr. Gatsby doesn't exist. Gatsby? What Gatsby? فتحولت موسيقى الجاز في تلك الفترة من موسيقى شعبية عند السود في نيو أورلينز في الولايات المتحدة الأمريكية إلى موسيقى رائجة ومسموعة ومعزوفة من قبل السود والبيض على حد سواء. وتعتبر رواية دورثي بيكر التي أصدرت عام 1938 والمستوحاة من حياة وموسيقى بيكس بيدربيك أول رواية جاز. بيكس بيدربيك عازف جاز أبيض وملحن أمريكي من عشرينيات القرن الماضي، ويعتبر من أكثر عازفي موسيقى الجاز نفوذا وتأثيرا في تلك الفترة. توفي بيكس في عامه 28، وهذه الرواية التي سأراجعها الآن ليست سيرة ذاتية لحياته، ولكنها تستخدم الفنان كمرجع لشخصية الفنان الشغوف، والتي أصبحت شخصية نمطية في الأفلام والأدب. شخصية الرواية الرئيسية أو الشاب الذي عزف البوق هو ريك مارتن، الذي نتعرف عليه في بداية الرواية من خلال راوي غير عليم أو كاتب سيرة لم يذكر اسمه. فمنذ البداية نعرف أجل الشخصية الرئيسية ريك مارتن، فنعرف أن ريك مارتن هو عازف جاز أبيض لديه القدرة على تأليف بعض أجمل المقاطع الموسيقية التي عرفها الإنسان، وأن حياة مارتن قد انقضت، وأن شغفه للموسيقى كان عظيم إلى درجة أنه لم يتمكن من مواكبته. وهكذا تنتهي مقدمة الكتاب التي سأقرأ جزء منها الآن. إن رجلنا، أكره أن أقول ذلك، فنان مثقل بذلك العبء الصعب، روح الفنان، لكنه لا يملك الشيء الذي يجب أن يتماشى معه، والذي أفترض أنه نادر ما يحدث: القدرة على إبقاء الجسد تحت السيطرة بينما تستمر الروح في الإبداع. يتهالك وليس بأي طريقة صغيرة، يفعل ذلك بتفاني يؤدي إلى مقتله. وهنا تتضح شخصية مارتن ومسيرة حياته منذ البداية. تيتم مارتن وهو رضيع، وترعرع في كنف خالته وخاله الغائبين من طفولته إلى حد كبير. انتقل معهم إلى لوس أنجلوس وهو في سن 8، وتعلم عزف البيانو في الكنائس وفي أي مكان يمكنه فعل ذلك، ولكن البيانو لم تتفق معه. وينتقل إلى عزف البوق في سن المراهقة، ويحدث ذلك في نفس الوقت الذي يتعرف فيه على أقرب أصدقائه سموك جوردن، وهو يتسكع في صالة بولينج كان يعمل فيها صديقه سموك جوردن الذي يطمح أن يكون عازف طبول. تقام صداقة جميلة بين مارتن وجوردن بعد تردد الأخير في مصادقة مارتن بسبب الحساسيات العرقية التي كانت موجودة في الولايات المتحدة في ذلك الوقت. وهذه الصداقة التي من خلالها يكتشف مارتن موسيقى الجاز ويصقل عبرها موهبته. من أروع ما قرأته عن الصداقة والتغلب على العوائق الاجتماعية التي تعيق الإبداع، وبأسلوب واقعي متجسد في شخصيات تتصرف وتتكلم كأشخاص حقيقيين. فهذه الصداقة لا توقف التمييز العنصري ضد السود، ولا تجعل من مارتن شخصية خارجة عن العادة أخلاقيا، بل تصف العالم كما كان موجود. وهو الشيء الذي يجعل علاقة مارتن بجوردن وبالشخصيات السوداء الأخرى في الرواية متميزة. ففي تلك العلاقات انتصار صامت على الوضع الاجتماعي القائم في ذلك الوقت. فيبدأ مارتن بالتسكع مع جوردن الذي يعرف على فرقة جاز سوداء تعزف في أحد النوادي الليلية التي يبدأون في ارتيادها. وممكن أن نقول أن
سيرة مارتن المهنية والموسيقية تبدأ هنا في الكوتن كلاب وفي السبيكيزي. والسبيكيزي هي محلات تبيع الكحول بشكل غير قانوني، وكان في حظر على بيع الكحول في عشرينيات القرن الماضي في الولايات المتحدة، ونعرف ما يحدث بعد هذا. فمارتن يحتسي أول مشروب له معهم ولا يتوقف بعد ذلك حتى مماته. تبدأ هذه الرواية على شوارع لوس أنجلوس وتنتهي على شوارع نيويورك. ويصبح مارتن شهير في العشرينيات من عمره بعد أن يراه أحد قادة فرق الجاز الكبيرة في نيويورك وهو يعزف في أحد النوادي الليلية، ويقنعه بالعودة معه إلى نيويورك للعزف في فرقته. فيجتمع مارتن مرة أخرى بجوردن ومع أصدقائه السود الذين سبقوه في الانتقال إلى نيويورك، وتشتعل شمعة الشهرة في سمائه هناك. قدرة دورثي بيكر على وصف الرتم الموسيقي غير اعتيادية، فمن خلال كلماتها يمكنك الإحساس بالإيقاع الموسيقي ونبرة البوق الذي يلعبه مارتن إلى جانب زملائه في ليال محمومة. ومن الواضح أن حب دورثي بيكر إلى الجاز عميق، وفي قدرتها على نقل تفاصيل الموسيقى اعتراف شخصي بهوسها بموسيقى الجاز. فبيكر مراقبة حادة إلى تصرفات لاعبي الموسيقى وتصفهم في تلك الوضعية وفي جميع حالاتهم بلغة مقتضبة وبكلمات لا تتعدى الحاجة. ويشمل أسلوبها الذي يتشابه مع هيمنغواي العلاقات الاجتماعية، من عنصرية الفرق البيضاء على فرق الجاز السوداء، والذي في معظم الأحيان يتفوقونهم في القدرة، إلى علاقة البطل الغرامية وهوسه بموسيقى الجاز الذي لا يستطيع السيطرة عليه. أعشق موسيقى الجاز، وبدأت بالاستماع إلى موسيقى الجاز أكثر يمكن حوالي في 2018. كنت أدرس حق امتحان، ويعني أحد صدف الحياة أني كنت أسمع موسيقى الجاز، وبدأت أستمع إلى روي هارغروف. بعض الأحيان نستمع لموسيقى ونفكر إنه ترى في شيئين، يعني الموسيقى اللي أنا أستمعها رهيبة وعلى مستوى كبير، أو إنها من أخس الأشياء. فتبدأ أنت تشك في ذوقك، خصوصاً إذا ما كان عندك خلفية على هذا النوع من الموسيقى. وأتكلم هنا على موسيقى الجاز، ونقدر نقول شيء أقرب إلى البيبول. فبديت أستمع إلى موسيقى روي هارغروف من تلك اللحظة، وبعدين حسن الحظ يعني طلع لنا روي هارغروف من أفضل عازفي البوق في العالم، وفائز بجوائز جرامي وغيرها. المهم سأضع بعض الروابط إلى موسيقى الجاز المفضلة لي في الديسكريبشن على سبوتيفاي، وممكن إنكم تستمعون لموسيقى الجاز المفضلة لي شخصيا. وهنا في رواية بيكر نجد تعبير عن ذلك الإعجاب في قصة جميعنا قرأناها من قبل. الفنان الموهوب الذي تدمره موهبته في نهاية الأمر ويموت في سن مبكر، وهذا بالفعل ما يحدث في هذا الكتاب. ولكن الفرق يكمن في أن بالرغم من معرفة القارئ مصير مارتن منذ البداية، إلا أن القصة لا تبدو مبتذلة وتحمل في طياتها واقع حياة معينة، والتقاط روح شيء مستحيل كموسيقى الجاز. رائع، من أفضل ما قرأته في حياتي. حفزنا هذا الكتاب على الغوص داخل موسيقى الجاز بشكل أعمق. هذه المراجع جزء من سلسلة ترجمها، لعل أحد المارين على هذا الفيديو يقوم بعمل الترجمة الصعب ونقل هذه الرواية المتميزة من اللغة الإنجليزية إلى اللغة العربية. المهم، كان معكم عيسى الحواج من المنامة، إلى اللقاء.